بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنيئا لمصر والعالم أجمع بانطلاق مركب النفس المطمئنة وتحمل الكتاب المنير والساعة الكونية. 1. مصدر الطاقة القبطان. الطاقة الثابتة زائد ثبات الطاقة يساوي حركة دائمة. 2. بداية الحركة اتجاه الرحلة من الشرق إلى الغرب. 3. نهاية الحركة حركة دائمة إلى ما شاء الله. بسم الله مجراها إلى ما شاء الله. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الله القبطان الصغير كريم عبد السلام. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا مصرنا ما فيش محال. عاش ليك يا ابنك. عاش اللي حبك. عاش ليك يا ابنك. عاش اللي حبك. رد اعتبارك خلى نهارك. رد اعتبارك خلى نهارك احلى نهارك احلى نهارك. الوقت المناسب. عاش اللي قال يا مصرنا ما فيش محال. عاش ليك يا ابنك. عاش اللي حبك. عاش ليك يا ابنك. عاش اللي حبك. رد اعتبارك خلى نهارك. رد اعتبارك خلى نهارك احلى نهارك